مرحبا بكم في شركة من المدائن العقارية. سنذهب اليوم إلى التعرف على مشروع فيلا الفخمة في منطقة بليكدوزو على قريبة جدا من ساحل المارينا. الأمر الذي نود اختاركم به هو أن أسعار هذه الفلل أقل ب70% من مثيلاتها المجاورة لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن على ساحل المارينا، وهو أضخم وأشهر ساحل في مدينة اسطنبول بطول 1500 متر. تحتوي المارينا على أفخم وأضخم المطاعم والمقاهي العالمية والبراندات العالمية، حيث يمكنكم أن تستمتعوا بجلستكم في الليل أو في أي وقت شئتم بجلسة هادئة جدا على البحر مباشرة. الآن في منطقة بليكدوزو الساحلية والسياحية. نود أن نرافقكم إلى مشروعنا الجديد، وهو فيلا الفاخرة مطلة مباشرة على البحر. تفصيلنا بين البحر والفيلا حوالي 50 أو 60 متر فقط. المشروع على مساحة 12,000 متر مربع. مساحة الفلل كبناء تتراوح من بين 400 إلى 800 متر مربع. كل فيلا تحتوي على حديقة مساحتها من 200 إلى 400 متر مربع، بالإضافة إلى مسبح مستقل.
السلامة.